كان كل شيء بيدل على إن إحدى معزوفات الحب هي أقرب طريق للفرح، لكن في الحقيقة هي الجرح والعلة وكل الحزن والمعاناة. بلاش تسمع لحد يقولك إنه هيبقى لك، لأن البقاء لله هتفضل وحدك تصارع المأساة وتستنى الموت، لأنه نجاة من كل الخراب والخنقة والضيقة. الموت كان هو الحقيقة في وسط كل الكذب. أنا قلبي ما كانش قاصد يحب، لكنه دق والنبض أصبح غير منتظم في قلبي، والنتيجة صفر سلبي ومنهزم. مش حاجة جديدة عليا أني أكون مهزوم، بقع وفي كل مرة بلم الكسرة وبقوم ملعون. كل الحقايق اللي شايلة وجع مسموم بتبخه في النبض الأخير. اتهامك ولومك ليا بالتقصير، وانك كنت مثالي وحبيب وانك هتبقى لي، وما بقيتش غير انك بتسيب. قلتلي في وعود وكلام حواديت، ورسمت حياتنا كروميو وجولييت. فصحيت لقيتها حياتي بدونك، مشيت واستكترت عليا حتى لومك. بهرب لشرب القهوة يوميا، وبدفن كل الذكريات ما بيننا في مقطوعة موسيقية. كل العلاقات يا صديقي مؤذية، والله مؤذية. فبلاش تقرب من الحب اللي تتعور، لأن الحب إزاز. الهروب من البدايات أكبر إنجاز هيتم فعله. فمرة حد سابك ورجعلك، إياك ترجعله. هتكون بتقدم في تنازل لمشاعرك، وهيجي الوقت اللي هتتساب تاني. بعيد عنك حياتي ما كانتش عذاب، ياللي انت كنت اكبر كذاب لما قلتلي وحشاني. كل اللي بينا فقد داب، وحولت غلطك للوم وعتاب، وحدفتني بالاذى ومشيت. صدقني صدقني هتعافى، ومع الوقت منك هكون خفيت. هي الذكريات بس اللي ملعونة بتاكل فيا باستمرار. حاولت انساها واتعالج، لكن زي العفريت في كل مكان بتطلعلي. انا مش هترجاك على انك ترجعلي او حتى معايا تكون. انا اجدع حد يحوش في هموم ويجمع في رصيد احزان. كلنا من بعد الساعة 12 بننام، لكن صحيين. انا مش مبسوط ولا حتى حزين، لكن في نغزة في نص قلبي بتديني إشارة إني هموت. صدق اللي قال أهل الحب صحيح مساكين، كل هزارهم عياط سابوا حنين. من بعد الساعة 12 كلنا بنكون مجانين، فالجأ للبعد لو جالك. بلاش بلاش تقول لحد كان مالك، هتتعور من الكلام. التعود على البشر أكبر إدمان، وكل ما تتعلق هتكون بتقرب للحظة ما بينكم ينهيها سلام. فعشان كده أنا طول عمري بخاف من القرب لو بيزيد، وهميل للوحدة والعزلة، وأحب الناس لكن وهي بعيد. مكسبتش من دخولي في أي بداية غير حظ سعيد المرة القادمة. كل اللي مشي من يومين كان هنا ماسك في إيدي وبيحلف بإنه ما يسيب. أوقات العدو بيعمل نفسه حبيب.